السلام عليكم البنات. بالنسبة لي هذا ألعن باكو غادي نعدل في حياتي، وألعن باكو انا كنوجدو من نهار اللي بديت نخدم. علاش؟ كيف ما الاغلبية عارفين، مولاتو كانت عارفاني كنولد وعارفه الظروف اللي كانت عندي، ورغم ذلك حيحت، قالت لك حقا انا شفرته. ما علينا. مهم ناديه اولا البرقاقات اللي كيوصلوا لناديه، الباكو ديالك ها هو، الكسوة ديال ماماك كنتي طالباها في الخضر وحطيت لك فيها في الخضر شوية، قلتي لي حقا خصني نبدل اللون. انا ما كنبدلش، ورغم ذلك على وجه ماماك غادي نحط لك ال bleu marine. ها هو الطقم ديالك، ها هو ديال 45 اورو، 3 د ال pièces. ملاحظة اخرى بخصوص هذا ال tunique، هذا ال tunique اللي خليتي لي في عنقي، كنتي طالبه tunique ديال 20 اورو، اوصل قلتي لي حقا صدري كبر لانك الرضاع، لانك كنتي كليانتي ولانني انا في ذاك الوقت كنت هبيله اكثر من القياس، قلت لك ماشي مشكل، كنت غادي نتحمله ويبقى في عنقي. انما طالما نتينا خفتي على فلوسك، وطالما راجلك كيتعب فيهم، حتى انا راجلي كيتعب في الفلوس، اذا ما كاينش حاجة اسمها غنحط لك ال bonnet ديال 13 اورو. حطيت لك ال tunique ديال 20 اورو، 7 اورو د الخسارة ديالي، هذيك صدقه على حياتي اللي رجعت لي من هذه الازمة اللي جوزت فيها. انا اللي دابا عندي فلوس ديالي عندك اللي هي 7 اورو، والله يسامح فيها، الحمد لله انا شبعانه وبنت الخير. فال tunique ديالك ها هو، ومريضنا ما عنده باس. وطبعا bloque فيسبوك، bloque انستغرام، bloque واتساب، ما عندي ما نعمل لا بيك ولا باشكالك. وسمحوا لي البنات، كان لازم انني نصور هذا الفيديو، حيت عارفه ان كان لازم نرد حقي ونرد غيبتي، وباقا غادي نرد غيبتي. وبخصوص دوك الجراثيم واللي كيتصادوا في الماء الموسخ اللي كانوا كيقولوا لا حقا اجي نوريك في الخاص دينونشا، يا ريت دخلوا عندي حتى انا في الخاص وريوني كيفاش كتعمل هاد الدينونشا. انا بدي خصني نعمل واحد الدينونشا، والدينونشا واعرة بزاف. اي والله ينعل وجهكم، والله ينعل ربكم وما ربى فيكم ربح. اي واحد كيحاول يصطاد في المية الموسخه وكيحاول يشعل بين المسلمين، الله ينعل ربه وما ربى فيه ربح. وفعلا هذا ألعن باكو عملت في حياتي، وكان لازم انني نصوره، كان لازم، وهذا ما كان. واي واحد يقول شعيري سعاد شفرتني او لا شعيري سعاد عملت لي، يشلل فمه بالملقطع قبل ما يجبد اسمي، لان الشعيري سعاد الحمد لله غنية عن التعريف، وغنيه على اي واحد يقدر انه يجبد السيرة ديالها. سمحوا لي دقيقة غنمشي نجيب اللصاق، غنوقف الفيديو ونرجع. باش وحده نفسها يلاه جات من الطبيب تبقى هزه هم ديال باكو، ولكن الاحسن فعلا الاحسن انني نتهنى منه. باكو لعنه، ولكن انا نستاهل، لان ملي كتعطي القيمة لمن لا قيمة له، هذه كتكون النتيجة. باكو ديالك بنت الناس ها هو، ها انا شديته باش نبقى مصرة نستعمل اليمين حسن، باش نبقى مصرة على الموقف ديالي، وما كاينش شي حاجة اسمها bonnet. حطيت لك ال tunique اللي انت طلبتيه وملي وصل ما بغيتيش تاخذو، ولانني انا كنت بنت الناس معاك قلت لك ماشي مشكل. انما ملي وصلنا القضية فيها الشغل د ولاد الحرام، الاحسن نكون حتى انا بنت الحرام، ولا رحمه لمن لا يرحم. الباكو ديالك اليوم يخرج، وان شاء الله يوصلك على خير وتفرح بشراوتك. وسمحوا لي.